من عبسي. اهلا استاذ عمار يا حبيبي، شو هلا اخبارك؟ حبيبي، عبسي ما شلونك؟ بزعل منه حبيبي عبسي ولا ميكس ابدا. هدول الشباب انا بحسهم مثل اخواتي، مثل اخواتي الصغار. شلون بدي والله في واحد كفو. بيزعل من اخوه؟ ما حدا بيزعل من اخوه. والله حلو. اي طبعا، لا لا، هدول الشباب طيبين جدا والله. لو كان عندهم واحد followers واحد، ها هدول شباب طيبين مثلهم مثل انا عملت follow لواحد من الشباب ما عنده ولا followers، عملت له follow. ف طبعا مع احترامي ما شاء الله لكل عليكم. جمهورهم، وهن الناس عندهم جمهور وعندهم يعني عندهم متابعين وعندهم محبين، مع احترامي لكلهم، بس انا حكيت معهم وطلعت معهم وحبيتهم. في ناس طلعت معهم وحكيت معهم حبيتهم يمكن اقل، بس عبسي وعبسي حبيته كثير من قلبي. ميكس لسه ما حكيت معه كثير يعني، فما بقدر قيم هي القصة، يمكن هلا بس نسكر بقيم قد ايه حبيته، بس انا حبيته من قلبي كمان لميكس، بس حبيتك اكثر يا عبسي بشوي، بس بجوز هو يزيدها يزيد. انا وياه واحد عاد. يلا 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 بالمثل حتى جبت. يلا اهلا اخي حسحس، كيفك؟ يلا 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 يلا. هلين وائل، شو اخبارك؟ الحمد لله، اهلا وسهلا فيك. عرفنا على حضرتك. هسه بعدين تعرفني، هسه ما اعرفك حيل. لا بدنا نتعرف على حضرتك. موهوب مشان موهوب، نعرف ها استاذ مين وايل. أنت. حس حس موهوب ترى، ها عنده موهبة تمثيل. استاذ وائل، عاد اقول لك معتز، لان انا مغرم بمعتز. حبيبي كيف ما بدك الاثنين. أنا. اي والله، والله عقيد معتز. الاجتماع باجتماع حبيبي. ضحكني دقيقة دعبول دقيقة بس. انا عندي مواهب، كومة مواهب، بعدين تشوفن ان شاء الله. معي عم ان شاء الله يا رب، ان شاء الله، الله يوفقك يا حبيبي. استاذ عمار كيفك يا غالي؟ شو والله أخبارك؟ الحمد لله استاذ وائل، شلونك اخبارك؟ شو هالصباح اليوم اللي تصبحنا فيه اليوم؟ يا حبيبي شو والله انت اللي نورت. شو ها هذا شباب وصبايا، الاستاذ عمار اليوم كنا ألو. نحن على البث الصبح، طبعا كنا ضيوف عند الامبراطور وكان بس رهيب هذا الصبح. والله يعني بوجودكم واحد اكيد. بيطرب الصبح. انا اليوم اطربت الصبح، فنزلت على تونس، بس خلينا نطلع واحد. كنت مبسوط والتقيت بشخص كنت هلا عم لهم للشباب والصبايا. إيه. نزلت اشتري اضاءه، هاي الاضاءة اللي وراي عمار، شايفها؟ حلو. هاي الاضاءة اللي وراي بقدر بدل الالوان. اقسم بالله ما صح. بقدر اعمل شغلات. اسم جيب اسم جيب اسم جيب. والله ابعث لي الصورة، انا مريدي واحد مثل هذا. هذا ما بتلاقي غير والله بتونس. مو تحت جاهزة. والله بلكي اطلبها من الامازون. استاذ وائل، اسبوعين بدي اجيبه واجي. ها ايه يلا جهز ال live. معه remote control يعني. حطوا أغاني وهيك شيلات. من عندي. لا أستاذ حركات، وائل. فيه ما شاء الله. functions مثل هدول. انا ها عم شو عم كذا. ها شايف؟ ايه ايه يعني مثلا. استاذ وائل. جميل. يلا ماشي يلا. ايه فلكمل القصة يا عبسي، mute يا عبسي mute، خلص okay كمل تليفونك. المهم ف نزلت على سوق الكهرباء لاشتري. إيه. خلصت التليفون حبيبي، خلصت التليفون. انت لما بتكون قاعد مع عائلتك، قاعد مع بيجيك تليفون، بتحكي قدامهم ولا بتاخذ بعضك وبتطلع لبرا؟ عبسي لا انت لا صوت ولا صوره. طب رح نكمل هون. ايه اخي. لا لحظة لحظة عقيد. حبيبي خذ راحتك استاذ عمار. المهم لحظة لحظة عقيد، لحظة لحظة من بعد اذنك استاذ وائل. حلو؟ تفضل. حس وعمار. عيوني قول. اخواني وحبايب قلبي، واحب الشعب العراقي حب يا الله سبحان الله يا قول استاذ وائل. قلبك. يعني الله زرع محبة العراق بقلبي هون هون، يعني هون هون اكو دم صح؟ اكو دم؟ لا هون عندي اكو عراق، عراق اكو. يا بعد روحي. هنا هنا حبيبي دول قلبك. طبعا من بعد اذن حسحس الحب عمار كوفي، اريد احكي ويا استاذ وائل دقيقة ونرجع لكم. ها okay يعني اللي صار طبعا عبسي انحضر. انحضر؟ اي والله. ليش؟ ما ادري انحضر. ايش سوى هو ليش؟ طلع تم انتهاء البث بسبب الانتهاك، حتى طلع user. اي صح صح شفت user. يا اخي هذا ما عنده حظ ويا البث والله العظيم. اوه كيف يعني انحظر ليش؟ هاتوا شنو نشوف، السبب؟ علمونا على هيك شو عمل ليش؟ ما بعرف، ما بعرف والله. قامت. يلا خير ان شاء الله. المهم ايه استاذ وائل، قول حبيبي. ايه المهم نزلنا، نزلت على محل الكهرباء، فتت لعنده شاب، رجل مقدر كتير، بالسبعينات، فوق السبعينات، هو صاحب المحل. طبعا عندهم هون بتونس محل، انا قلت له الاخ اللي كان عم يقود فينا السيارة في الكهرباء اللي بالشام، فانبسطت. أيوة. كثير. اول محل فت عليه لقيت زلمة مقدر عمره تقريبا شي 70 سنة. فتنا، طلبت هاي الاضويه، انا قلت له بدنا هدول الاضويه وكذا، شاف لهجتنا مو تونسية، قام قال إيه؟ منين انتو؟ عملنا له من الشام، قام دمعت عيونه. الله. طلعت هيك سكت، قال شو بدكم؟ بدكم هي، بدكم هي؟ قلنا له بدنا هيك، بدنا هيك، ساوي لنا هيك كذا، حط لنا وصله من هون كذا مشان نجيب الاضويه. المهم زبط لنا هذا الضوء هيك. قعد يحكي عن الشام، قديش بيحب الشام، ويوقف يعني هيك تحس انه في غصة بي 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 بحلقة هيك غاصصه. المهم انا حبيته كثير. الله. نقص عليك هيك راعني، قلت لك لا تراعيني خلص غضلي، قال لي لا نقص عليك هيك، قلت له خلص شكرا جزيلا، شو بدي اساوي؟ إيه طب هيك. المهم نحن طالعين بكي، فانا ما فهمت قديش، يعني هلا اكيد بفهم قديش في ناس بتحب الشام، والحقيقة شنو كان احساسك وشعورك لما شفت هيك انا عندي اصدقاء من العراق والله كلهم بيقولوا لي نحن بنحب، يعني عن جد يمكن اقولها هي بس ما حدا يزعل مني من اخواتي العراقية، معظمهم هدول رفقاتي يقولوا نحن بنحب سوريا اكثر من العراق، والله العظيم يقولوها. فانا يعني عرفت كيف؟ انا بالنسبة لي هيك حسه كبيرة كثير، يعني كثير كثير كثير. على كل الاحوال ما هو ما حدا، بس يمكن مجاملة بيقولوها، مجاملة، اكيد كل واحد بيحب بلده اكثر، وانا بحب العراق يعني حبا جما. واحنا نحبكم والله، انتم الدولة سوريا قريبه على العراق جدا، والحدود قريب، في اشياء كثير متقاربة بيننا وبين سوريا الحبيبة. ايه ايه طبعا. بس شنو كان شعورك اليوم لما شفت الشايب هذا ودمعت عيونه لما بوسته؟ والله بوسته يا عمار. الله. ايه والله انا لا بعرفه لو بوسته، هو ما بيعرفني، يعني هو ما بيعرفني وما بيعرف انه انا ممثل او شوي معروف وهيك، فبوسته وشو شو هيك كمشته وضميته، قلت له ان شاء الله. قال لي ايه شو قال؟ قال والله لروح على العمرة وادعي لكم. الله. والله العظيم يعني هيك out of nowhere، عرفت كيف؟ فهو مثل انت يعني he made my day، عرفت كيف؟ يعني عمل لي يومي كامل. ما انا انبسطت كثير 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 اليوم، واجيت ركبت لكم هاي الاضاءة استاذ عمار مشان تشوفوها. احلى شيء. لازم تبعث لي صوره منها، بلكي الاقي منها. موبايل ثاني، انا مو انا نازل، انا عم صور. إيه؟ فانا اجهزتي كلياتها بالبيت. ايه. ومنزل معي جهازين، هذا اللي هي، وجهاز ثاني مو smartphone، جهاز ثاني. إيه؟ فبستخدمه بس للاتصالات وهيك، فاشتريته هذا بس ما بعرف استخدمه. احلى شيء. حطيت الواتساب يا استاذ وائل؟ الواتساب هون، انت لما حكيت معي فصلت لك انا. ايه. فالواتساب لساته هون، عرفت كيف؟ ما كنت ناوي اعمل. بعد ايه، انا فكرت من سمعت انه جبت موبايلي هذا اتصلت. ايه ايه لا بس رح احط الواتساب هون هلا. يلا ان شاء الله. الواتساب حس حس. استاذ وائل. هلا. بس خليني احكي شوية، بس اريد اتعرف عليك. حسام، حسام يعجبك. ما بدك تعرفنا على حضرتك؟ هلا إيه والله سولفوا بالله عليكم. عاقل وما حكي ولا فكيت حلقي ولا فتحت حلقي. تفضل يا حبيبي، تفضل. على كيفك، بس خليني احكي. تفضل تفضل. اخذتنا انت بباب الحارة، ما تعطي مجال الواحد يحكي، هنا أنا ما تعطينا مجال. قوية هاي. هناك عقيدة، هنا أنا عقيدة شوية. حبيبي حبيبي تسلم لي، تفضل يا حبيبي حسن، تفضل. كلنا آذان صاغية. باب الحارة ليش ما طلعتوني اياه بذاك رمضان؟ هل يرجع باب الحارة لو لا؟ أنا حبيبي تركت المسلسل من الجزء السابع. صح، تركته. كمل هو، ايه كمل هو المسلسل بصيغة ثانية، يعني ثامن تاسع عاشر. طيب برمضان المقبل محضر لنا اعمال؟ ايه ان شاء الله، هلا عم صور عمل بتونس انا حبيبي. عم صور عمل تاريخي بتونس هلا نحن ان شاء الله على ما تخليني ما استاذ وائل، ما تخلينا نمثل انا وياك عمل يعني شبه مراد علم دار، بس بطريقة سورية عراقية مخبوطه. هلا اجتني بدي احكيها بس ما يعني بتطلع بس سكتت مثل مراد. والله حسيت الكوكب علينا يا حبيبي، حسحس بدك تضحك الكوكب علينا مثل مراد علم دار. يعني تخيل انت مثلا عم تركض بالجلابيه، ها، وتفشكلت من اول مشهد بتموت بالمسلسل. ضحك علينا. مو انت شوف اول مشهد يموت. انت صاحب شخصية قوية جدا بالتمثيل بصراحة. ايه ايه، يعني صاحب كاريزما قوية. انت شلون بدك تركض؟ انا بس فهمني شلون بدك تركض؟ بدك تكنش الجلابية هيك وتركض هيك، عرفت كيف؟ اول خطوتين رح تقلب، راح المسلسل كله، لا صار مراد علم دار ولا صار حس علم دار، عرفت كيف؟ اي شيء. استاذ وائل، استاذ وائل، هي لو ترهم لو يعني تصير كان عملنا مشهد انا وياك هنا، واذا اذا ضبطنا نمشي نسوي معناتها. كمل الحكي اللي كنت عم تحكيه هلا، هذا الكلام ما بيزبط. كمل الحكي اللي كنت عم تحكيه قبل شوي، تفضل. كنت عم تحكي عنه. والله انا كلها تقول لي انت ما يصير لك تمثيل، بس يعني انا مو بس انت. هو يلوم للتمثيل الكوميدي اعتقد. لا والله يعني. طيب تقدر تقول لنا اعمالك اللي برمضان لو ما يصير؟ والله هو ما هو اليوم كنا عم نحكي ما بيصير، يعني ما كثير بيصير. بس طيب نريد عمل من عندك، نريد عمل من عندك انه ولو انت ما حاجة، انت الادوار كلها كاريزما، شخصية قوية، طبعا حب كبير من العراق الك وللشعب السوري، اطيب ناس اكيد والله. وبصراحة من اقوى الاعمال اخواننا وحبايبنا اللي هي باب الحارة، وطبعا من اجمل الافلام والمسلسلات اللي تابعها. اكثر شخصية كنت يعني معجب بيها وتعجبني تصرفاته هو معتز. حبيبي الله يخليك. بس انا حابب اسالك سؤال. تفضل اذا بقدر جاوب عليه. بالجزء الاول والثاني لما تجي تمشي مشيتك غريبة، شنو تمثل هاي المشية؟ يعني هيك مشيه باستعجال وتتمايل هيك. لا لا ايه هي هذا ايه صح صح والله خوش ملاحظة. ايه هلا هي في ناس بالحياة اسمهم ابو غضب، ابو غضبه، ابو غضبه من الغضب، بيكون دائما دمه فاير. يعني اذا بتسلم عليه مثلا، بتسلم عليه بتقول له الله يسعد لي صباحك، بيقول لك صباح النور، عرفت؟ ما هو هيك، عرفت كيف؟ بيكون عنده بيكون عنده مرحبا مرحبا، كيف حالك؟ مرحبا دعبول، كيفك يا حبيبي؟ حضرنا بس بتتمة الجواب اذا بتريد. عم يسألنا كان حسحس، عم يسألنا انه ليش المشية كانت بالجزء الاول صح والثاني. إيه؟ المشية كان فيها هزة. هلا بعمر العنفوان لابو غضبه او اللي عنده هذا يفترض انه يكون في عنده حمية بالمشية، وهي المشية هي تفصيل انا عملته لشخصية معتز، مثل تفصيل ثاني هي تقطيب الحواجب ومثل الخيزرانة. هلا هي المشية بتعطيه حجم. انا بالحياة هلا انت عم تشوفني انا بالحياة نحيف، ماني بحجم معتز اللي شفته على الشاشة، بس هذا الميلان بيعطيك حجم، بيعطيه حجم. ليش؟ لانه انت لما بتشوف مثلا شغله مثل هلا هيك انا عم بعمل ايدي هيك، انت مالك شايف، انت مالك شايف ايدي، انت شايف هي المساحة صح، صح في حجم، صح بالضبط. فهي باللا شعور بتفوت لعندك، بتشوف، بتورجيك انه هذا ضخم. فهذا كان السبب. والله حلو. اول اي بس حلوة وفريدة كانت طبعا. الله يسعد مساكم جميعا ان شاء الله. دعبول منور حبيبي. الموفقيه ان شاء الله. الله يسعدكم. شو الاخبار؟ كيف حالكم؟ والله الحمد لله تمام. هلا والله وائل، كيف حالك فنان؟ حبيبي حبيبي يا دعبول، كيف صحتك؟ شو اخبارك؟ والله يا فنان وائل، انا يعني من متابعينك. والله بعرف يا حبيبي، وبعرف وبعرف انه انت انت اخلاقي جدا، بس انا عندي عتب عليك، رح اقول لك يا رح اقول لك يا برا مو هون. ايش شو العتب؟ قول. انا عتب، لا ما بقوله قدام العالم. لا عادي قول، عادي قول. لا والله ما بقول. لا عادي. لا والله ما بقول، رح اقول لك يا بيني وبينك هذا العتب، اذا بدك انت تقوله هذا العتب للناس عندك قوله. عادي. ما هو انا متابعيني واحد يعني، عادي قول. لا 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 لا، مش واحد العتب، والله العظيم ما بيصير. والله العظيم، والله انا متابعيني واحد والله. شوف لأقول لك شغله، اهل اول قالوا العتب على قد المحبة. اكيد. لسه محبتك بقلبي ما نبتت. حلو. لسه محبتك بقلبي ما نبتت، انا صريح. لما بتنبت هي المحبة بصير بعاتبك على قد المحبة. فانا هلا ما فيني اعاتبك قدام الناس، بس فيني اعاتبك بالخاص، ويمكن تكون اقصى شوي من العتب. حلو، يعني قاسية شوي. خلص. okay ماشي. ماشي. والله على راسي والله العظيم. تسلم لي روحك. لك شو طار حساب عبسي؟ شو صار طار. حسابه؟ طار حسابه. حساب عبسي طار. شو كيف يعني طار؟ انتهى نهائي ولا بس بند؟ استاذ وائل. استاذ وائل، متابعينك سلموا على عبسي شكلهم. هلا حبيبي، تفضل حسحس، تفضل. استاذ وائل، طبعا والله فرصة سعيدة وشرف كبير انه التقي بيك واصعد وياك. شرف اتمنى لي. لك الموفقيه واتمنى لك النجاح من نجاح نجاح. طبعا انا هذا حسابي الثاني، يعني مو الاول. تمام. فين حسابي محظور. انا عملت لك متابعه، ان شاء الله نلتقي. إن شاء الله. واتمنى لك من نجاح النجاح، ويا ربي من احسن الاحسن. تسلم لي روحك يا طيب، فرصة شكرا سعيدة جزيلا والله، يا فرصة حبيبي. سعيدة. شكرا يا دعبول حبيبي، تفضلت. حبيبي. استاذ عمار، اترخص منكم. حبيبي، عمار. حبيبي.